مرحبا بيا عندكم، مرحبا بكم عندي، والله ينجيكم ونجينا من شر الخلق. قولوا امين. ولا عزاء للحاقدين. الجزء الثاني مع الفقيه الزواج، الفقيه اللي مشى بعيد. ما تنساوش ال like. وهادي توكلنا على الله. شوفوا الفيديو الاول. عزبه؟ لا. ماشي عزبه؟ Non. صافي، مزيان. 29 عام، عمرك ما تزوجتي؟ لا، غير مصاحبه. والله الا كملت عليا ديال الفقيه اللي تسناو بركته. وعلاش طالعه؟ يعطيك مصيبة ان شاء الله وانتي وداك الفقيه. والله العظيم اخو ديال الفقيه مشى بعيد، والله الا مشى بعيد ولا تيلعب بعيد بعيد بعيد. ولاش طالع لعند جد بوك؟ تدير الاشهار لصاحبك. والله الا مصيبة هادي، والله الا مصيبة بالله، ومصيبه مع هذا الفقيه، لا حول ولا قوة الا بالله. نشوفوا هادي. كم واحدة متزوج؟ أربعة ولا اثنين؟ ثلاثة، باقي لي الرابعة، ان شاء الله نختمها في سلطنة حلو. عمان. موجودة إن شاء الله بإذن الله. حياك، بناتنا حيل جميلات ومنهم أنا يعني. بعطيك. والله خوتي ما كره دابا يديرها بشي العمه، داكشي اللي بقى لي. ولا حول مع هذا الفقيه هذا. والله الا قال لها ثلاثة باش تبعد عليه، ساعة قالت لي لا راه منهم حتى انا، راه كاين الخير. سير الفقيه، سير لعمان، سير لعمان، دير الفيديوز مباشرة في عمان وخلينا tranquille. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مع هاد القوم هذا. شوفوا هادي. كتشوفني؟ فايته طالعه معايا انت. ولكن بغيت نسولك. ما كنتسولش انا هنا. ولكن طلعت معاك وما جبتي لي حتى شي واحد. يا على فضيحة. نجيب لك؟ زعما ما طلع معايا حتى شي واحد. يا ودي الفقيه حشومة عليك، علاش ما طلعتيهاش؟ علاش ما طلعتهاش؟ قول لي ها؟ علاش ما طلعت ليها شي واحد؟ ما دبرتيش على هادي؟ ها؟ ما عطاتكش البينكا؟ ولا عجبوك؟ اودي الله الا، الله الا زعما مصيبة، والله الا مصيبة معاك بالله العظيم، ومصيبه الفقيه. والله الا مشيتي بعيد، والله الا مشيتي بعيد. برافو ليك، برافو، سير الله يسهل. ويلي القاف ولا القاف ولا هذا صافي. الفقيه، الفقيه غير صيفط له، غير صيفط له. لا حول ولا قوة إلا بالله. شوفوا هذه. اشنو هو الخبز عندكم في تونس؟ خبز طابونة. اي ها. خبز ملاوي. اي عندكم ديك طابونه بنين. دابا غير بيني وبينكم ما تيتفلاش على البشر هاد الفقيه الزواج، هذا راه ولا الفقيه ديال الطلاق. والله الفقيه ما تتحشم. هما في تونس تيقولوا وقال لهم داكشي زوين عندكم توانسة عجبوه. هذا راه شي نهار تلقى والله الا راه تبارك الله، تبارك الله راه عنده معجبين تبارك الله. راه دابا راه تلقى عنده وحده في دبي وحده. وكاع الماركات اخوتي تيدوزو في يدو كاع. والله الا تنقولها لكم تنعاودها، احسن زواج زوجوه تلاقاو شي جوج مع الفقيه، الفقيه بورغزه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شوفوا هذا. عجبتني بفرانا وترانكيلو بنت الناس على هدرتها. الله. الله يكبر بك، شكرا. امسح لي الكاميرا ديالك بني نضبع عندي. الناس معقول. امسح لي الكاميرا ديالك بعدا. وبربي هذا لك من الجوانات. وبربي هذا الا كامل ولا شعر بشي فريدة في شكال، فهمتي؟ هو متاكي مسكين وعقلو ما معاهش كاع. شوف الله يسهل على اي واحد. انا تنقول غير داك الشيء اللي تجبوه على الفقيه، الفقيه شوف تا هو عجبوه الحال. والله الا زعما برنامج، زعما برنامج والله الا. والفقيه الغفلة هذا، والله الا الفقيه الغفلة خطير خطير. نشوفوا هذه. انا نصرف عليه يكون غير راجل، ما بغاش فلوس، انا ما بغات حتى حاجة منه، يكون معايا غير راجل. شي غنحطو يجلس في الدار نبقى نشوف فيه يشوف فيا، بارك عليه. ما بغيتو لا يصرف عليا، ما بغا لا فلوس لا حتى حاجة. وانتيا ربي كلب، ربي مش شري روبو. دابا بيني وبينك كي غنديروا لهذا الراجل اللي غيجلس بغيتي راجل ويجلس في الدار وهو اصلا ماشي راجل. غتولي انتي هي الراجل. الله يمسخك، هادشي غنقول لك، الله يمسخك. اي والله جلس في الدار، قالت له جلس في الدار وربي كلب. والله لا مصيبة أنا والله، لا حول ولا قوة. شوفوا هادو. never. واخا يقول لها خدمي، والله ما نخدم. وما تخدميش، تريحي تخدمي في الدار. صافي. اش غدير في الدار؟ غنطيب. طيب تجمع الدار ولي اشوفي ولادي خاصهم يكونوا احسن ولاد. والله يتلاقاو مع بعضهم بالله. هذا بدا الحكم من الاول، ولادي خصهم يكونوا ولادي، ما تخدميش جلسي في الدار. تا هذا نزيدو على الاخر، عطية ضارب واحد جوج سوار. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هي ضاربة جوج قرقوبيات وتلاقاو باز الفقيه. وهادو هما الثنائي ولا فرد، تفاهموا في الأول، تفاهموا كبحال هاد البركة. يلا قولوا كاع يتزوجوا، عندهم واحد الشهر شهرين تلقاه هي في القبر وتلقاه هو ضربوه واحد 20 عام. زواج الفقيه اش غنديروا ليه؟ ومشيتي بعيد الفقيه، والله الا مشيتي بعيد بالله. شوفوا هادي. واش مبدله شي حاجة؟ مبدلة اي. بحالاش؟ إيه مبدلة نيفي. إيه هذا fillers، هادو fillers. إيه شوية في ال corps ديالي بس مانيش حاب. وهذا اللي غادي يتزوج اش غيتزوج؟ انت راه كيبدلها كاملة. راه كتبدلها غني فيه وهادي وعينيها ودارت شنيفها واللور شي بركة قالت ليه يعطيك مصيبة. شنو قلت لك؟ ويعطيك مصيبة. وعباد الله يا عباد الله، على عالم عايشين فيه في عاد الفقيه. لا حول ولا قوة إلا بالله. شوفوا شنو عندنا هنا، شوفوا هذا. لا يعني الفاصوليا. اللوبيا، يعني حنا كنقولوا اللوبيا بالهريسه وبكاس داتيه بالرزه ديالو. باي لغة هاي؟ باي دولة؟ تيقولوها باللغة وهبط الزبل، هبط الزبل، هبط الزبل. علاش تشد فيه؟ هبط الزبل نعجبوك. ماشي عليك على الاخر. واش طالع انت يا الفقيصه؟ داكشي اللي بقى لك دابا. لا دخلتي في هادو غادي دير لاباس. لا منهم عدد، منهم عدد، عندهم عدد هنا وفي الشيء الاخر. والله الا منهم عدد، والله يعطيكم مصيبة. شنو قلت لكم؟ الله يعطيكم مصيبة، مصيبة. يلا. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هذا الفقيه نشوفوا هذه. مبليه شويه، كتشيشي، كتكمي، كتشربي؟ شيشة مرة مرة. شيشه، هي الشيشه صافي، الشراب لا؟ لا. اه، هي غير الشيشه. واش غتقول لك؟ وانا طلعت في ال live تدبر على شي راجل، شي مسخوط الوالدين اللي تيدي هادو بعدا، شي مسخوط الوالدين. اش غتقول لك؟ تنشرب، تندير، تنفعل، تنفسد، تندير. وراه بخير قالت لك الشيشه. فهم راسك وفهم راسك اصاحبي. ولا حول ولا قوة إلا بالله مع هاد البشر هادو. على كل حال، دابا نجيب لكم شي حلقة اخرى ديالو عاوتاني. المهم، الا تعجبكم هذا المحتوى والمسائل، ما تنساوش الاشتراك في القناة وتعاونونا شويه. تنبغيكم نموت عليكم ديما ديما ديما. وحلقه اخرى ان شاء الله. الا بغيتو نشد لكم الشوشره على شي واحد، كتبوها ليا في commentaire، خليوها. تنبغيكم نموت عليكم ديما ديما. تشاو.